اهلا بصحاب ايكونومي. اليوم غادي نقادو واحد الفيديو اللي واعر بزاف بزاف، اللي غنهضروا لكم فيهم على المواد ديال اللي كاينين في اس ا وكيفاش نتعاملوا معاهم باش نجيبوا واحد النقطه واعره بزاف بزاف بزاف. وكيف ما شفتوا الفيديوهات ديال الاقتصاد قلال بزاف، وهذا الشيء اللي خلاني نشرح لكم الدروس. اذا باش يوصلك الجديد ما تنساش تضغط على زر الاشتراك والجرس باش تضمنوا الاستفاده ديالكم. اول موديل هو لانتروداكسيون على ليكونومي، مقدمه الى الاقتصاد. هو واحد الموديل اساسي جدا وهو لا باز ديال ليكونومي، حيت سواء كنتي ايكونومي ولا ساينتيفيك افون كيدير لك لا باز. وغادي نقراو فيه les fondements de la croissance économique، اساسيات التقدم الاقتصادي. شنو هما العوامل ديال التقدم الاقتصادي؟ ثانيا لو سيركوي ايكونوميك سامبليفيي، شنو هي الدورة الاقتصادية بشكل مبسط. ثالثا لي ميكانيزم دو لا برودكسيون اي دو لا ريبارتيسيون، شنو هي آليات الانتاج والتوزيع. لي زومبلوا دو ريفوني، كيفاش كنستعملوا الدخل المادي ديالنا، واش كنستهلكوا بزاف ولا كندخروا واحد الجزء. خمسة لي غران كورون دو لا بونسي ايكونوميك، اكبر تيارات الفكر الاقتصادي، لي كينيزيان لي كلاسيك. هاد الماده كتحتاج منك فقط التركيز والفهم وعدم الغياب، حيت هي سهله بزاف. ميكرو ايكونومي 1 هي الاقتصاد الجزئي، وهي عباره عن فرع من فروع الاقتصاد، وكنقراو فيه سلوك الافراد، كيفاش نحلوا سلوك الافراد سواء كانوا مستهلكين ولا منتجين، ولكن بصفه فرديه individuel. هاد الماده فيها المنطق والتحليل والحساب. غادي نقراو فيها، غادي نعرفوا شنو كيفضل المستهلك وكيفاش كيختار المنتوجات، وشنو اللي كيتحكم في اختياراته، واش هو ثمن المنتوج، ذوقه الخاص، تأثيره بالجيران ولا الأصحاب. غادي نعرفوا كيفاش نصنفوا المنتوجات، وغادي نعرفوا باللي المستهلك عنده رغبات غير متناهية يسعى إلى إشباعها، ولكن عنده واحد الكونترانت، عنده واحد المشكل اللي هو البيدجي ديالو. إذن كيفاش يقدر يشبع الرغبات ديالو رغم الكونترانت بيدجيتير. مانجمنت هي ماده رائعه جدا، كتهم اي شخص بغى يدير مشروع الخاص ديالو ولا شركه ديالو، لانها كتعرف ما هي المقاوله لونتربريز، وكيفاش نقدروا نكريي واحد المقاوله، نصايبوها ونسيروها، كيفاش نجيريو لونتربريز على الانتيريور. هي ماده تيوريك، كتحتاج التركيز والفهم، وإلا ما فهمتيهاش تقدر تحفظها، ولكن كنصحك انك تفهمها قبل ما تحفظها، لانها مهمه بزاف وسهله، وفيها 18 في ليكزام دغيا تجيبها. دونك ماشي ستاتيستيك، هو الاحصاء الوصفي. من الاسم ديالو غادي تعرف انك غادي دير الاحصاء، يعني غادي تخدم على عينه من الناس ودرس فيهم صفه معينه او صفتين او اكثر، وغادي تتعلم بزاف ديال لي ميثود ديال الخدمه، وغادي تتعلم كيفاش تحلل المبيانات وتستخرج منهم معلومات اللي محتاجها. هي ماده تكنيك فيها غير الحساب والكالكول، ولكن سهله بزاف والناس كيفاليديوها في بمونسيون، يعني ماشي شي حاجه صعيبه. كتحتاج فقط تركيز وتخدم تمارين بزاف، وان شاء الله غادي تجيب فيها دي بون نوت. كونطابيليتي جينيرال 1، كاينه كونطابيليتي جينيرال 2 في اس 2. غتقراو فيها كيفاش تحسبوا البيلون ديال لونتربريز، لا بالانس ديالها سي بي سي، لو غران ليفر، لي كونط، لي فاكتور اكسترا. دونك هي ماده سهله وفيها الحساب. المات غتقراو فيه داكشي اللي قريتو تقريبا في الباكالوريا، غير هو بالفرنسيه. غتقراو فيه الاشتقاق، الدوال، تقراو فيه بزاف الاتصال الى اخره، وغنزيدوا واحد جوج ديال دي شابيتر اللي اول مره تقراوهم هما 5 و6. لونغ تيرمينولوجي هي واحد الماده جميله جدا مساعده، غتقراو فيها الفوكابولير الخاص بالاقتصاد،
غادي تساعدكم باش ترفعوا لي نوت ديالكم حيت هي سهله بزاف والناس كيجيو في 20 دونك ماشي شي حاجه صعيبه. غتقراو فيها لا غرامير كونجيغيزون لوكتوغراف. ان شاء الله الى قدني الوقت غادي نحاول نشرح لكم كاع هاد الدروس. دونك نتوما ما تنساوش الاشتراك بالقناه باش يوصلكم الجديد، واذا كان لكم دي كيسيون ما تنساوش تحطوهم لي